السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو. في الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 3 بالنسبه لسويت دي فونكسيون. هذا التمرين هذا اللي قال لك étudier la convergence simple et uniforme des suites de fonctions suivant. اول suite de fonctions عندنا l'intervalle i هو l'intervalle 0 1 حيث ان f n de x هي x à la puissance 1. اول حاجه نديرو ليتود ديال لا كونفيرجونس سامبل ما نديرو ليتود ديال لا كونفيرجونس يونيفورم. اذا اول حاجه نبداو بلا كونفيرجونس سامبل. اذا بالنسبه لا كونفيرجونس سامبل خصنا نحسبوا الليميت بلس لانفينيت اكس على بويسونس 1 ديال اف ان دو اكس لانترفال 0 1. راح نعرف لانترفال 0 1 راه ساهله، ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفينيت اف ان دو اكس اللي هي اكس على بويسونس 1 في لانترفال 0 1 راه هي 0. اذا بالنسبه لي هنا كيلكو سوا اكس ابارتون لانترفال 0 1 راه ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس شحال كتساوي لينا 0. إذا شنو يمكن لي نقول هنا؟ alors f la suite des fonctions fn est convergent et converge simplement vers la fonction nulle. حيت لا لاحظتي الفونكسيون اف دو اف شحال كتساوي 0. اذا بالنسبه لهنا لقينا بلي لا ليميت سامبل ولا لا فونكسيون ليميتي شحال كتساوي 0. اذا بالنسبه للكونفيرجون سامبل راه سامبل راه كونفيرج سامبلومون. اذا دابا ندير شنو ليتود ديال الكونفيرجون يونيفورم. اذا بالنسبه لهنا لا كونفيرجونس يونيفورم شوفوا واش هي كونفيرجونس يونيفورم ولا لا. كونفيرجونس uniforme. هنا خصني نمشي نحسب السوب. هنا x ابارتون لانترفال شنو 0 1 ديالاش ديالت لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس وشنو ونلقاه كيساوي لينا 0. هادي الليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني نلقاها كتساوي 0. اذا هادشي اللي غادي ندير اول حاجه نحط الفونكسيون يعني داك لا فالور ابسولي ديال اف ان دو اكس موان اف دو اكس اش كتساوي لينا هي لا فالور ابسولي شنو هي اف دو اكس 0. اذا هنا كتبقى لا فالور ابسولي اف ان دو اكس اللي هي لا فالور ابسولي اكس على بويسونس ان اللي هي اكس على بويسونس ان حيت اكس راه كبر من 0. يعني لا فالور ابسولي اكس على بويسونس ان هي لا فالور ابسولي اكس الكل على بويسونس ان. لا فالور ابسولي اكس راه هي اكس حيت اكس راه موجب. اذا دابا خصني السوب ديال لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس اللي هو السوب د اكس على بويسونس ان في من انترفال في الانترفال 0 1. اذا لاحظ معايا كيلكو سوا اكس ابارتون لانترفال 0 1 هنا راه واحد ما داخلش شنو عندنا اكس على بويسونس ان راه محصور ما بين 0 على بويسونس ان و 1 على بويسونس اللي هو 1. اذا شنو كتبان لك اكبر قيمه كتاخذها اكس على بويسونس 1 في الانترفال 0 1 راه هي 1. اذا بالنسبه ليا هنا الو سوب هنا كلكو سوا اكس ابارتون لانترفال اي سوب ديال لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس هادي شحال كتساوي هي 1. حيت اقصى قيمه كتاخذها لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس اللي هي اكس على بويسونس 1 هي 1. يعني دونك limite comme n tend vers plus l'infini ديال سوب هنا x appartenant à i de la valeur absolue ديال f n دو x moins f دو x شحال كتساوي هي الليميت بلس لانفيني واحد اللي هي 1. الوغ شنو الوغ هاد f n دو x راه ني با كونفيرجون صافي ولا كونفيرجون ني با يونيفورم. اذا f Oula, la convergence de f n'est pas uniforme. Ça fait la convergence de
la suite des fonctions fn n'est pas uniforme. ماشي. اذا احنا لقينا بلي هي uniforme ولا لقيناها converge simplement ولقيناها n'est pas ولقيناها convergent n'est pas uniforme. مزيان. بالنسبه لاول مثال عندنا في التمرين رقم 3. ندوزو لثاني مثال. ثاني مثال شنو عطاونا؟ ثاني مثال عطاونا ان لانترفال اي هو ار بلس وعطاونا فونكسيون اف ان دو اكس هي ان او كاري اكس اكسبونسيال ناقص ان اكس. مزيان. اذا هنا اللي حسبنا الليميت بلس لانفيني ديال هادي، لاحظ معايا الا كان اكس كيساوي زيرو مثلا فهنا هادي شحال غتساوي لينا؟ زيرو. الا كان اكس كيساوي زيرو اجي بعدا نحسبو حنايا الليميت بلس لانفيني، يعني هنا سي اكس ولا كيلكو سوا اكس ابارتون لانترفال اي نعتبروه في اي. الا ساوي لنا زيرو، الا ساوي هذا زيرو الليميت بلس لانفيني ديالي يساوي زيرو فبلاش ما ندخل ديك الحاله زيرو. اذا الليميت كون ان طونفير هنا ليتود ديال الكونفيرجونس سامبل كونفيرجونس سامبل. اذا هنا عندي ليتود ديال الكونفيرجونس سامبل عندنا الليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس هي الليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال ان او كاري اكس اكسبونسيال ناقص ان اكس. مزيان. لاحظ معايا عندي هنايا، لاحظ معايا ليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ان على بويسونس الفا اكسبونسيال موان ان هادي راه كتساوي زيرو. نفس الشيء عندي هنايا اكس عندي موجب يعني ناقص ان اكس، نعتبر انا اكس مثلا هو واحد بحال هذه الحاله. ياك كنخرج راسي بهذه القضيه، صافي كنخرج راسي بهذه القضيه نعتبر اكس هو واحد، يعني هنا ناقص ان في ان او كاري شحال هي زيرو. اذا هذه شحال راه هي زيرو. صافي نقدر نزيد له كار الليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال ان او كاري اكسبونسيال ناقص ان اكس ايكال زيرو ومضروبه في هاد ان او كاري غتبقى زيرو. اذا شنو كاينه دابا؟ لا فونكسيون ولا لا سويت دي فونكسيون fn est convergent il converge simplement vers la limite simple vers la fonction nulle. إذا هذه بالنسبة للكونفيرجونس سامبلومون شنو لقينا داك اف دو اكس هي لا فونكسيون نول. مزيان. دابا اجي نمشيو نشوفو لا كونفيرجونس يونيفورم. لا كونفيرجونس يونيفورم اذا خصني نحسب اول حاجه نحط واحد الفونكسيون مثلا ك ان دو اكس كتساوي لا فالور ابسولي ديال اف ان اكس موان اف دو اكس. اف دو اكس راه هي زيرو يعني هذه هي لا فالور ابسولي ديال اف ان دو اكس. لاحظ معايا بلي اف ان دو اكس راه موجبه حيت اكس موجب ان او كاري موجب والاكسبونسيال موجب، يعني هذه راه هي نفسها اف ان دو اكس اللي هي ان او كاري اكس اكسبونسيال ناقص ان اكس. ثاني حاجه كنحسب الاشتقاق. اذا الا جينا هنا نحسبوا الاشتقاق بما اننا ما لقيناش كونستون ولا ما نقدروش ناثروها ديريكت غنحسب لها الاشتقاق. اذا هنا ك ان بريم دو اكس اش كتساوي لينا؟ عندنا ان او كاري كونستون هو برا حيت الاشتقاق دلاله اكس. عندي اكس اكسبونسيال ناقص ان اكس غندير له الاشتقاق د اكس هو واحد يعني اكسبونسيال ناقص ان اكس هنا زائد اكس في الاشتقاق د اكسبونسيال ناقص اكس ديال ناقص ان اكس. شنو الاشتقاق د اكسبونسيال ناقص ان اكس؟ راه هو ناقص ان اكسبونسيال ناقص ان اكس. لاحظتي معايا يمكن لنا نعملو نداخل اكسبونسيال ناقص ان اكس. اذا ان او كاري اكسبونسيال ناقص ان اكس عامل شنو؟ هنا من عملتي باكسبونسيال ناقص ان اكس بقات واحد، وهنا من عملتي باكسبونسيال ناقص ان اكس بقات ناقص ان اكس. صافي. اذا هذه هي كان بريم دو اكس.
هنا غادي نشوفوا فوقاش كتنعدم. شتي في البلاصه فين كتنعدم ك ام بريم دو اكس هي نفسها، يعني داك النقطه فين كتنعدم ك ام بريم دو اكس هي نفسها الماكسيموم، يعني هي النقطه فين كتكون ك ان ماكسيما، صافي كتكون كتاخذ اقصى قيمه هاد ك ان. اذا نجي نشوفوا فوقاش كتنعدم ك ان بريم دو اكس كتساوي 0. هادشي اللي كيعني ان ان او كاري اكسبونسيال ناقص ان اكس عامل واحد ناقص ان اكس ايكالا 0. هادشي اللي كيعني هادي ما كتنعدمش، ان واحد ناقص ان اكس كتساوي 0. اصلا كنقلب على العلاقه ما بين اكس و ان. هادشي اللي كيعني ان واحد ناقص ان اكس كيساوي 0، يعني من هنا واحد كيساوي ان اكس، يعني الا بغيت اكس راه هو واحد على ان. اذا ملي كيكون اكس كيساوي واحد على ان كتكون ك ان دو اكس ماكسيموم. اذا بالنسبه ليا الماكس دابا غادي نقول له الماكس. اذا من بعد هادشي اللي درت الوغ الماكس ديال ك ان دو اكس اش كيساوي ليا؟ هو ك ان ديال واحد على ان. وشنو هي ك ان دو اكس؟ هي اف ان دو اكس، يعني هذه هي اف ان دو واحد على ان. خصني نعوض في اف ان. اذا الماكس ديال ك ان دو اكس شنو هو؟ هو الماكس ديال لا فالور ابسوليد اف ان دو اكس موان اف دو اكس. هنا كيلكو سوا اكس ابارتونون كي خدمت من الماكس كي خدمت بالسوب ما كاينش اشكال. هنا اش كيساوي ليا اف ان واحد على ان خصني نحسبها. اذا هنا عندنا ان او كاري مضروب في واحد على ان، فيما نشوف اكس نعوضها في واحد على ان اكسبونونسيال ديال ناقص ان في واحد على ان. اذا هنايا ان او كاري على ان هي ان، وهنايا اكسبونونسيال ناقص ان على ان هي اكسبونونسيال ناقص واحد. اذا بالنسبه ليا الماكس حيت ان اكس كينتمي ل اي لا فالور ابسوليد اف ان دو اكس موان اف دو اكس مال هادي راه كتساوي ليا هي ان، والاكسبونونسيال ناقص واحد هو واحد على او. شحال كتساوي ليا؟ هي ان على او. مزيان. اذا دابا اش غنمشي ندير؟ كما كنت غنمشي نحسب الليميت بلس لانفيني سو، دابا غنمشي نحسب الليميت بلس لانفيني ديال الماكس. الليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال الماكس de la valeur absolue f n دو x moins f دو x، حيث ان x كينتمي للمجموعه اي شحال كتساوي؟ هي الليميت بلس لانفيني ديال n على او اللي هي بلس لانفيني كتخالف لينا زيرو. اذا فوقاش كنقول ان هي كونفيرج يونيفورمومون اللي كتساوي زيرو، اذا دابا هي كتخالف زيرو. اذا هاد لا سويت دي فونكسيون ان f n دو x ني با كونفيرج يونيفورمومون، راها ماشي كونفيرج uniformément. ولا la convergence ديال suite دي فونكسيون اف ان راه ني با uniformément. مزيان ولا ني با uniforme. هكا كنكونوا سالينا هذا المثال الثاني. ما عرفتش الوقت شحال وصل، دان 13 دقيقه. مازال نزيدو مثلا نكملوا الامثله ديالنا. عندنا ثالث مثال اي، عندنا هو المجموعه ار. اذا هذه الميثود دائما كنعاودوها ديال الاشتقاق في converge uniformément. اذا هنايا ثالث مثال عندنا اي هو المجموعه ار، وعندنا اف ان دو اكس اش كتساوي لنا؟ هي اكس على اكس او كاري زائد ان. مزيان. هنا نبدا بالكونفيرجونس سامبل. ليميت بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس هي ليميت بلس لانفيني ديالاش؟ ديال اكس على اكس او كاري زائد ان اللي هي الليميت بلس لانفيني ديال واحد على ان اللي هي زيرو. ولا لاحظتي حتى عوضتي بزيرو، فزيرو على زيرو او كاري زائد ان هو زيرو صافي، يعني مكاينش اشكال. يعني كالكو سوا اكس ابارتونون ان راه ليميت بلس لانفيني اف ان دو اكس هي زيرو. اذا شنو؟ اذا هاد الفونكسيون هاد السويت دي فونكسيون اف ان راها كونفيرج سامبلومون فيغ لا فونكسيون نيل اف دو اكس كتساوي زيرو. دابا ما غنبقاش نكتب بزاف، غنكتب مباشره صافي باش ما نضيعوش الوقت. اذا بالنسبه لهنا شنو الكونفيرجونس سامبل؟ دابا نشوفوا الكونفيرجونس يونيفورم. يعني خصني نمشي اولا نوضع واحد ك ان دو اكس اش كتساوي لينا؟ هي لا فالور ابسوليد اف ان دو اكس موان اف دو اكس
اللي كتساوي لينا شنو هي اف دو اكس زيرو، يعني هي لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس. و اف ان دو اكس لاحظتي راها موجبه حيت اكس كينتمي، لا ماشي دائما موجبه. اذا هنا خصنا ندخلو ضروري لا فالور ابسولي ديال اكس الفوق، اما تحت اكس او كاري زائد ان راها موجبه، اذا الفوق خصها تكون لا فالور ابسولي. صافي. اذا هنايا لا فالور ابسولي ديال اف ان دو اكس راه كتساوي لنا لا فالور ابسولي د اكس الفوق على اكس او كاري زائد ان. اما تحت اكس او كاري موجبه و ان راها موجبه. هنا خرجنا في اشكال ديال لا فالور ابسولي. شوف مين كتخرج في اشكال لا فالور ابسولي خصك غير تركز كيفاش. لاحظ معايا بلي هاد الفونكسيون اللي عندنا حنايا الا جيتي هاد الفونكسيون اف ان دو اكس كي دايره زوجيه ولا فرديه؟ اف ان ناقص اكس، لاحظ معايا اف ان ناقص اكس شحال هي الفوق ناقص اكس مقسوم على ناقص اكس او كاري اللي هي اكس او كاري زائد ان، يعني كتساوي لنا ناقص اكس على اكس او كاري زائد ان. اكس او كاري اكس على اكس او كاري زائد ان شنو هي اف ان دو اكس، اذا هذه كتساوي ناقص اف ان دو اكس. اذا اف ان ديال ناقص اكس كتساوي ناقص اف ان دو اكس. اذا كي دايره هاد الداله راه هي فرديه امبير. ملي كتكون الداله فرديه شنو راه متماثله بالنسبه لاصل المعلم، يعني الا كانت عندها قيمه قصوى في ار بلس فراه تكون هي القيمه الدنيا في ار موان. مزيان. اذا حنا غنمشيو ندرسوها على ار بلس، والقيمه ديالت يعني اقصى قيمه غتاخذها راه غتاخذها غير في ار بلس. صافي. يعني في ار بلس غتاخذ اقصى قيمه، وداك القيمه غتكون هي القيمه الدنيا بالنسبه لار موان، يعني ناقص داك القيمه تكون هي القيمه الدنيا، يعني المين ولا الانف. مزيان. المهم حنا غادي ندرسوها غير على ار بلس دابا باش لا فالور ابسوليت اكس تكون هي اكس، حيت عارفين حنا بلي السوب غادي يكون فاش في ار بلس. اذا بالنسبه لنا هنا غادي نجي وعادي نقلب على ايش؟ على السوب في ار بلس. هنا كالكو سوا اكس ابارسونوا ار بلس شنو عندنا؟ كا ان دو اكس هي اكس على اكس او كاري زائد ان، يعني لا فالور ابسوليت اكس هي اكس بحيث ان اكس كينتمي لار بلس. هنا نجي نحسب الاشتقاق، يعني كا ان بريم دو اكس كالكو سوا اكس ابارسونوا ار بلس كا ان بريم كا ان بريم دو اكس كتساوي لتحت تكون ان زائد اكس او كاري الكل او كاري، والفوق الاشتقاق د اكس هو واحد، يعني هنا تكون اكس او كاري زائد ان ناقص الاشتقاق د اكس او كاري زائد ان هو جوج اكس مضروب فاش في اكس. اذا هادي اش كتساوي لينا؟ هنا جوج اكس هي جوج اكس او كاري، وهنا ناقص ما تنساش ناقص الاشتقاق ديال اكس او كاري زائد ان هي جوج اكس مضروبه في هاد اكس اللي الفوق. مزيان. هنا لتحت كتبقى ليا غير ان زائد اكس او كاري كل او كاري. مزيان. وهنا اكس او كاري ناقص جوج اكس او كاري هي ناقص اكس او كاري، يعني هنا ان ناقص اكس او كاري. مزيان. اذا خصنا نشوفوا هذه فين كتنعاد. اذا هنا كا ان بريم دو اكس كتساوي زيرو، هانتي كا ان بريم دو اكس كتساوي زيرو، يعني هنا البسط غيكون كيساوي زيرو، يعني ان ناقص اكس او كاري كيساوي زيرو، يعني ان اكس او كاري غيكون كيساوي ان. هادشي اللي كيعني ان اكس غيكون كيساوي جذر ان. اذا فوقاش كتنعدم كا ان بريم دو اكس الاشتقاق ديال كا ان فوقاش كينعدم الا كانت اكس كتساوي جذر ان. وهنا اللي كاين اللي غيطرح السؤال غادي يقول لي مثلا علاش ما اختارتيش ان اكس يكون كيساوي يعني اما زائد ولا ناقص جذر ان؟ غادي نقول لك باللي حنا خدينا اكس كينتمي لار بلس، يعني اكس خصو يكون موجب، عليها ما خديتش الحاله ديال ناقص جذر ان حيت انا واضح في الاول ان اكس راه خصو يكون موجب. اذا هنايا فوقاش كتكون هاد كا ان دو اكس عندها قيمه قصويه، يعني الماكسيموم ديال كا ان دو اكس راه هو كا ان ديال جذر ان. اذا هنايا انطلاقا من هادشي اللي حصلنا عليه في كتنعدم كا ان بريم غنعرفوا شنو هو الماكس ديال كا ان. اذا هنا الماكس ديال كا ان دو اكس اش غيساوي لينا؟ هو كا ان ديال اش؟ ديال جذر ان، واللي هو يعني هنايا خدينا حنا اكس كينتمي لار بلس، يعني هنا لا فالور ابسولي غتحيد بس. وغادي نجيو نعوضو هنا، يعني غتكون هي جذر ان مقسوم على جذر ان او كاري اللي هو ان زائد ان، يعني
هي جذر ان على جوج. مزيان. اذا بالنسبه للماكس ديال كا ان شنو هو كا ان ديال جذر ان، يعني هو جذر ان على جذر ان او كاري زائد ان، وجذر ان او كاري راه هو ان زائد ان هو جوج ان. اذا بالنسبه للماكس ديال كا ان، يعني الماكس هنا اكس فين كينتمي لار بلس، يعني الماكس كون اكس كينتمي لار بلس ديال لا فالور ابسوليد اف ان دو اكس ناقص اف دو اكس. حنا قلنا بلي هي راها امبير، يعني راه غتكون قيمه قصوى كاينه في ار بلس، كانت قيمه قصوى في ار بلس راه غتكون هي نفسها ناقص يعني كا ان ناقص اكس تكون هي القيمه الدنيا في ار مور، الدنيا في ار مور. اذا هنايا الماكس ديال كون اكس كينتمي لار بلس ديال اف ان دو اكس موان اف دو اكس شنو هو جذر ان على جوج ان، اللي هو واحد على جوج جذر ان، حيت جذر ان على ان هي واحد على جذر ان، ضرب في جذر ان الفوق هو لتحت. اذا دابا خصني نحسب ليميت بلس لانفيني ديال هاد الماكس. اذا هنا بصح هادشي مثلا اللي الفوق، فليميت بلس لانفيني ديال الماكس كون اكس كينتمي ار بلس. هنا ممكن ناخذ، شوف الماكس راه في ار كامل حيت حنا قلنا امبير ياك. اذا الماكس في ار ديال لا فالور ابسوليد اف ان دو اكس موان اف دو اكس اش كيساوي هو الليميت بلس لانفيني واحد على جوج جذر ان واللي هي زيرو. مزيان، بما انها زيرو الوغ لا سويت دي فونكسيون اف ان دو اكس اي يونيفورمومون كونفيرج. لا سويت دي فونكسيون Fn est uniformément converge. إذا هذا بالنسبة للمثال رقم 3 في التمرين رقم 3. دابا ندوزو لآخر مثال بقى لينا اللي هو المثال الرابع ديال الدراسة ديال الكونفيرجون سامبل الكونفيرجون يونيفورم 4. عندنا اي كيساوي لينا ار بلس، وعندنا اف ان دو اكس اش كيساوي لينا هو اكس اكسبونونسيال د اكس على ان. مزيان. اذا بالنسبه لاول حاجه هي الكونفيرجون سامبل، فالليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديالاش ديال اف ان دو اكس اش كتساوي هي الليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس اكسبونونسيال اكس على ان، اللي هي لاحظ معايا هاد اكس على ان في بلس لانفيني شحال، يعني واحد على ان بلس لانفيني زيرو، زيرو في اكس هي زيرو، اكسبونونسيال زيرو هي واحد، وواحد في اكس هي اكس. اذا الليميت بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس هي اكس. اذا لا سويت دي فونكسيون اف ان دو اف ان هادي سويت دي فونكسيون مالا اي converge simplement vers la fonction définie par f de x égale à x حيت ليميت ساويت x. اذا هنا f de x شحال هي x. مزيان. اذا هنا غادي نجي نشوف عاوتاني الكونفيرجون يونيفورم. كونفيرجون يونيفورم. اذا اول حاجه نوضع واحد كا ان كتساوي لا فالور ابسولي ديال اف ان دو اكس موان اف دو اكس. هي لا فالور ابسولي ديالها شنو هي اف ان دو اكس؟ هي اكس اكسبونونسيال اكس على ان ناقص شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس. لاحظ معايا باللي هنا هي لا فالور ابسولي د اكس عامل اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد. مزيان. لاحظ معايا باللي كالكو سوا اكس ابارتونون ار بلس يعني كتبدا من زيرو، يعني ممكن نعوضو بزيرو. اكسبونونسيال زيرو هي واحد، يعني راه دائما اكسبونونسيال ديال اكس غتكون كبر من واحد.
يعني كالكو سوا اكس ابارتونون ان بلس راه اكسبونونسيال اكس على ان غتكون كبر من واحد. صافي دائما غتكون كبر من واحد، عوض بزيرو غتولي اكسبونونسيال زيرو هي اللي واحد، يعني اصغر قيمه تاخذها هي واحد، وهادي راه كرواسون. يعني هنا اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد مالها راه كبر من زيرو، اذا هادي كبر من زيرو، و اكس راه كينتمي ل ار بلس كبر من زيرو، اذا لا فالور ابسولي ديال هادي شنو هي نفسها. يعني ك ان دو اكس راه هي اكس عامل اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد. مزيان. اذا بالنسبه لي انا هنا اش غادي ندير؟ غادي نجي نحسب الاشتقاق باش نشوف داك القيمه فوقاش كتكون ك ان كتاخذ قيمه قصوى. اذا بالنسبه لك ان بريم دو اكس اش كتساوي لينا هنا؟ يعني فونكسيون الاشتقاق ديال اكس هو واحد مضروب في اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد، هنا زائد اكس مضروب في الاشتقاق اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد، اللي هو الاشتقاق اكسبونونسيال اكس على ان شحال هو واحد على ان اكسبونونسيال اكس على ان، والاشتقاق ناقص واحد هو زيرو. اذا بالنسبه لك ان بريم دو اكس اش كتساوي لينا؟ هي اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد، هنا زائد اكس على ان اكسبونونسيال اكس على ان. مزيان. حنا برهنا بلي هادي كبر من زيرو ياك، وعندنا اكس على ان كبر من زيرو، و اكسبونونسيال اكس على ان كبر من زيرو. اذا هادي كبر من زيرو، هادي بوحدها كبر من زيرو، زيد اكس على ان اكسبونونسيال اكس على ان، يعني هادي اصلا كبر من زيرو، انت زدتيها شي حاجه كتولي اكبر قطعا من زيرو. مزيان، حيت هاد الحاجه اللي زدتيها راه موجبه، هي كانت كبر من زيرو ولكن زدتيها شي حاجه، يعني تولي اكبر قطعا من زيرو، ولا ديرها كبر من زيرو وزيدها هاد اكس على ان اكسبونونسيال اكس على ان، يعني تولي هنا اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد زائد اكسبونونسيال زائد اكس على ان اكسبونونسيال اكس على ان غتكون كبر من اكس على ان، حيت زدتيها في الطرفين اكسبونونسيال اكس على ان، وهذه راه اكبر قطعا من زيرو، حيت اكس على ان كبر قطعه من زيرو اكسبونونسيال اكس على ان اكبر قطعه من زيرو، فهذه كامله اكبر قطعه من زيرو. شنو لقينا بلي ك ان بريم دو اكس اكبر قطعه من زيرو. اذا لا فونكسيون ولا لي سويت دي فونكسيون يعني ك ان اي ستريكتومون شنو؟ ستريكتومون كرواسون، تزايديه ستريكتومون كرواسون، راها تزايديه قطعا. صافي سور شنو الانترفال؟ سور ار بلس. اذا دابا شنو لقينا بلي ك ان تزايديه قطعا، يعني ماشاو كتزاد. ودابا غادي نسولك واحد السؤال، الا كانت هنا ك ان نخليوها، الا كانت الفونكسيون هي ماشاو كتزاد، شنو هي اكبر قيمه غادي تاخذها؟ صافي الا كانت عندي ك ان ماشاو كتزاد، اذا شنو هو الماكس ديال ك ان دو اكس؟ شنو هي اكبر قيمه غتاخذها الفونكسيون؟ هي مين غتمشي اكس لاكبر قيمه في المجال. شنو هي اكبر قيمه في المجال ار بلس؟ هي بلس لانفيني. المهم هادشي كنوقف. اذا اكبر قيمه كتاخذها يعني في هذا المجال هي بلس لانفيني، يعني هي ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال ك ان دو اكس، اللي هي ليميت في بلس لانفيني. شنو هو ك ان دو اكس؟ راه هو اكس عامل اكسبونونسيال اكس على ان ناقص واحد. لاحظ معايا بلي اكسبونونسيال اكس على ان كون اكس طونفير بلس لانفيني، هادي كون اكس طونفير بلس لانفيني. اكسبونونسيال اكس على ان بحيث ان اكس كيمشي بلس لانفيني، شنو هي بلس لانفيني؟ بلس لانفيني ناقص واحد هي بلس لانفيني، وبلس لانفيني في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. اذا بالنسبه للماكس ديال ك ان دو اكس، شنو هي ك ان دو اكس؟ كون اكس طونفير كون اكس كينتمي ل ار بلس، شنو هي ك ان دو اكس؟ هي لا فالور ابسولي ديال اف ان دو اكس موان اف دو اكس. هاد الماكس ديالي شحال هو بلس لانفيني، يعني قبل حتى ما ندخل عليه الليميت كون ان طونفير بلس لانفيني كيساوي بلس لانفيني، يعني ما ندخل عليه الليميت يبقى يساوي بلس لانفيني، يعني كيخالف زيرو. اذا شنو يمكن لي نقول؟ باللي لا كونفيرجونس دو لا سويت دي فونكسيون اف ان ني با يونيفورم. صافي راه ماشي كونفيرجون يونيفورم، حيت هادي راه كتخالف زيرو، يعني حتى ملي تدخل ليميت في بلس لانفيني ديال كون ان طونفير بلس لانفيني غتبقى هي بلس لانفيني، وبلس لانفيني كتخالف زيرو. اذا كنكونوا سالينا التمرين رقم 3، نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه لي سويت دي فونكسيون.